انت انا جيت مو بكيفك، خاطر عمك. خاطر عمك جيتي؟ إيه. انا فوقاها كان مو زين عازمك انا. يا بي الخاطر يجي. بس انا براها اذا جبت لك وعشيتك غير هاي تنفك بعد، يعني تصورين ويانا ترجعين لو لا؟ لا بيك مجال، دخلنا نتعشى هسه. يابا خلينا نتعشى وبعدين نسولف قليلا. نتعشى وبعدين نسولف. عشى عود وبعدين. الا على مودك. نزل بس شنو صالحنا؟ والله ابو علي وجهك ما يطمن. كانت 56. بالعافية، اكلتي؟ هسه شنو من وهيك بعد نصور غير؟ صرنا صحبان؟ لا. ليش كانت هاي اللي كلها جبتها وخسرتيني، ليش ما تصورين؟ صدق. bye bye. تعاي. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟